D'amour, j'espère que vous allez bien. Je viens faire le démenti اللي راني نستنى من صاحبتي ديرو. هي هضرت، هيك بعثت لي message دقيقة. دوك كنت نستنى في صاحبتي باش دير un démenti. عندي 7 ايام وانا نستنى فيها دير لكم story وتقول لكم بلي ما كاش منها الهضرة اللي تهضرت في la télé، في les réseaux، بلي رفعت، بلي عندها قضية ضدي. ما كاش منها خوت. يا c'est pas vrai. Imagine بلي c'est pas vrai. Imagine قالت لي message كنت بعثوا لي كيفاش درتي هكذا وبلي ما كاش منها، بلي تهمتوني في باطل. 5 سمانة وانا نقول لها يا سوسو s'il te plaît, fais un démenti, fais un démenti, fais un démenti. قالت لي je peux، قالت لي désolée, je ne peux pas. قالت لي لازم نستنى القضيه، العدالة تصنف القضية تاعي. قلت لها بصح معليش. قلت لها ما، قلت لها ما تهضريش على القضيه. قلت لها قولي بك بلي انا ما ندخلنيش فيها. قلت لها لازم تعيشوني stress اللي عشتو عندي 3 سنين وانا القضية ماهيش قضيتي. قالت لي ما نقدرش. قلت لها OK.